السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أنا حتكلم عن أمثال وحكم سودانية نوبية كوشية. والشكر لله يعني بنلاحظ ان احنا بالسوشيال ميديا المنصات اللي بتتكلم عن الحضارة وأصل البشرية وأصل الخلق وأصل الدين وأصل الدنيا، يعني فده شيء جميل وبحفزنا نحن في علماء الكيان النوبي انه نشجع الناس انه يعرف تاريخها، لانه يا اخوانا التاريخ عايز سرد، عايز فهم، عايز قصص، يعني نقص عليك احسن القصص. والعلم عايز تعلم، يعني خيركم من تعلم العلم وعلمه يعني. والدين عايز قلب وعمل، يعني التقوى ها هنا ما وراء القلب وصدقه العمل. فكيف انت تكون يقينك بانك انت اصل الخلق واصل البشريه في جرصاي في كرمه، وانك تعمل من اجل ذلك حتى الناس تعرف حقيقتنا وحقيقه عظمتنا وتاريخنا وتراثنا الممتد. ولا احد ينكر انه بالدليل القاطع وبالعلم والعلماء والكيان النوبي اثبتنا من 83 الى الان انه اعظم شجره بشريه بتحديد النسل الاصلي في السودان في جرصاي في كرمه. وكرمه تعني عمتكم النخله اللي هي بها من عظائم جليله مذكوره من زمن ابونا ادم الى وقتنا الحاضر. وكذلك الارث الممتد في الدي ان اي، الصفات الوراثيه، الكروموسومات، تحديد النسل الناقل الجيني اللي بيحدد عظمه وتعظيم الشعب السوداني في انه ايه واي بي واي بي اي، ايه السودان وما حوله، وبي اسيا، واي بي اي اسيا وما حوله، وامريكا وكوستاريكا وافريقيا. الحكمه النوبيه بتقول انه مثلا يعني والاحكام والامثال والحاجات العظيمه بسيطه، يعني بتقول مسك قوي وسك نمو. مسك يعني مسي معناه صالح، معناه الخليفه، معناه المقدس، يعني جميلنا مسي، جميلنا محسي، جميلنا مشيري، جميلنا مسيري، جميلنا مصري. مسك يعني العمل الصالح، من يعمل عملا صالح لا يلقى الا صالح، من عمل عملا صالحا او خيرا لا يصيبه سوء ابدا. ثاني عندنا يعني في الاسفار وفي القدوي او الرواح يقول لك مثلا عافيه لقوا سلامه لقوا، يعني تمشي وتجي بالسلامه وبالعافيه وبالصحه وبالعافيه. ثاني يقول لك نورك حفظه رين اقر جون، او نورك حفظه رين جون اقر، يعني الله يحفظك محل ما تقبل او محل ما تمشي او محل ما تغدو او محل ما يعني تروح او تمشي او تسافر. المفردة البسيطة الجميلة الرانكمو الهيروغليف هي اللغة المقدسة الممتدة من زمن ابونا ادم الى الحين والى ان يرث الارض وما فيها. وانا بثبت معاي علماء في الكيان النوبي وشغالين في الكلام ده، انا زي ما قلت من 83، والحمد لله بعد الفيديو العظيم النزل بتاع السودان اصل البشريه في 2007 و2014 و2019 في قناه الحره في امريكا وتاسيتي في السودان، بدات المنصات وبدا الناس تنتبه. ونحن يعني بنسمي كلامنا ده تنبيه الغافلين وليس الجاهلين. وما في جاهل وما في غبي، يعني في ذكي وفي مجتهد، والذكاء يجي بالاجتهاد يا اخواننا. تعظيم للغتنا ولمكانتنا، واثبت العالم كله في امريكا وكوستاريكا وفي اوروبا وفي العرب انه نحن اصل الخلق واصل البشريه. يجب الناس ان تستمر في ذلك حتى نستفيد من العظمه اللي ربنا جعلها لنا نحن. يجب ان تتحد الايادي وتتوحد الكلمه وتتضافر الجهود انه الناس تعرف عظمتنا، ونحن اصلا من بطون امهاتنا احنا قياديين وملوك وامراء ووزراء وسفراء يعني. فيجب الكل ان يتحد وان تتوحد الكلمه وتتضافر الجهود حتى يستفيد بلدنا ومن حولنا، والناس تعمل بما قال الله والرسول صلى الله عليه وسلم: إنا خلقناكم في الأرض ثم استعمركم فيها
تفسير الآية إن السين والتل وجوب المطلق من العبد المؤمن القوي أن يعمر الأرض من البوار للزراعة ومن الظلام للنور ومن الخراب للعمارة. ده كله بنجده نحن في تراثنا في لغتنا الكوشية السودانية النوبية اللي هي حامية، اللي هي تبع لسيدنا السودان، هي ابن سيدنا كوش ابن سيدنا حام ابن سيدنا نوح عليه السلام وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وإن شاء الله حواصل معكم أنا في التراث والحضارة اللي هو السودانية النوبية الكوشية الحامية الأصيلة. وأنا زي ما قلت التاريخ عايز دراسة، والحياة عايزة سياسة، العلم عايز تعلم، خيركم من تعلم العلم وعلمه. الفهم عايز فكر، والفكر بؤرة المخ، وعايز توافق واستمرار وتواصل مع الفؤاد اللي هو بؤرة القلب. ما وغر في القلب وصدقه العمل، أيا كان دين دنيا علم نافع اللي هو علم الله وعلم الأنبياء ثم علم البشر. ربنا جعل لنا فوق كل ذي علم عليم، وجعل خيركم من تعلم العلم وعلمه، وجعل بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الذين آمنوا منكم درجات والذين أوتوا العلم، يرفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والعلماء ورثة الأنبياء، ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل، ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم علمائي كالنجوم تهتدوا بها في الأسفار، فإن تاهوا ضللتم. فيجب كل العلماء وكل الطلبة وكل الأساتذة وكل المناطين بهذا العمل العظيم في السودان أو في جميع دول العالم إننا نحن نتحد ونضافر جهودنا، تتوحد كلمتنا حتى نربو بهذا الوطن العظيم، وربنا سبحانه وتعالى يزيل الغمة ويهدي النفوس ويوحد القلوب ويوحد الألسن والكلمة حتى نصر بهذا الوطن العظيم، ويكون منارة زي ما هو كان منارة في الحضارة والعلم والدين والتقوى والهندسة وكل ما هو جميل في هذه الحياة، وأن تغيب هذه الحرب اللعينة. وربنا سبحانه وتعالى يجعل لنا في كل خطوة سلامة، وفي كل مجلس بركة، وفي كل علم نور، فالعلم نور ولا ينور الله لعاص. ونتمنى أنه ربنا سبحانه وتعالى يستجاب من الجميع وإلى الأمام، وربنا سبحانه وتعالى يتقبل منا منكم صالح الأعمال في هذه الأيام المنفرجة المباركة. وربنا سبحانه يجعل لنا نحن من علماء أمة الكيان النوبي والأساتذة والطلبة والموظفين والعاملين كبير وصغير، إنه نحن نكون مرارة ونكون عنوان لهذا الوطن الشامخ العظيم، وأن نكون عنوانا لسلة غذاء العالم. ربنا جعل لنا هذا المعنى وهذه الفوائد في بلدنا العظيمة من دون تعب ولا جهد ولا كلل. يعني ربنا أعطانا، يجب نحن أن نعمل، ويجب نحن أن نستفيد من هذه الهبات الطبيعية من ربنا سبحانه وتعالى في سبيل راحتنا وراحة شعبنا وراحة نفوسنا وأسرتنا واجتماعنا وكذلك العالم من حولنا. والخير كله من الله وإلى الله، وربنا يستجيب، وإلى الأمام، وما التوفيق إلا من عند الله. بارك الله فيكم، جزاك الله كل خير.